السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خوتي راني مغبون، راني نطلع في راسي باش ما تبقاش ال commentaire غير هما راك تسقسي غير طوال غير طوال. لا غالب، انا قصير خوتي، بصح السيد طويل الله يبارك. من اي ولايه؟ ولاية سيدي بلعباس. الله يبارك. العباس. شدي في حياتك، تقرا، تخدم؟ نقرا. تقرا، شو تقرا؟ نقرا في الثانوية عادي. شو تقرا السنه؟ عندك الباك ما عندي عندك؟ الباك ان شاء الله. اه، عندك الباك هذا السنه، الله يبارك. بمناسبة راك واجد للباك؟ راك واجد ولا ماكش واجد؟ ان شاء الله رانا واجدين باذن الله. ان شاء الله يا ربي. شي هي la base تاع الباك؟ شو la base تاع الباك؟ كيما انا شعبة رياضيات. عرفت شو منا؟ الله يبارك. يبارك فيك. اينشتاين خوتي. الله يحفظك. شو لازم تكون في المواد الاساسية حاكم شغل المواد، حاكم الدروس تاعهم تاع deuxième année، باش كي تدخل troisième année تكون واجد. par exemple في ال maths عندك الدوال، عندك متتاليات، في ال physique عندك المتابعة الزمنيه، لازم هادو تكون موجدهم غاية باش في عام تاع الباك ما تديرهمش كاع. خوتي إيه باش غادي نقطع لك الهضره، إيه باش نقول لكم الاستاذ راه يهضر يوناني راقد. الناس اللي راه عندها الباك السنة هذا العام ان شاء الله ديروا في ريسانكم باللي la base تاع الباك في اي زعما في اي مادة هي deuxième année كيما راه يهضر هو. استما واحد باش يليق له يربح الباك يليق له في ال deuxième année يكون خادم غاية. واه، في ال deuxième année اللي تكون la base في اي عفسه في الدنيا، même كي تبني دار ولا اللي قال تحتها يكون مريقل. ساس. الساس باش الراس يكون مريقل. شحال ديت في ال deuxième année؟ انا في ال deuxième année معدل زعما عادي جدا، 15. الله يبارك. ان شاء الله في البكالوريا نخدموا وندوا. ان شاء الله كاع 19 ان شاء ان الله. شاء الله يا ربي، ان شاء الله. صح، بمناسبة انك راك تلميذ في الثانوية، يعني غادي نطلع عليك بعض الاسئلة تفضل. فيما يخص الدين. اعطيني اطول آية في القرآن الكريم. باينة، اطول ايه في القران الكريم هي ايه الكرسي. لا، راك غلط. ما لا هي الايه التالية تاع سورة البقرة، تاع امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله فقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. هنا مانيش باغي نخلط. هذه normalement آية شي؟ هذه الايه الاخيرة normalement في سورة البقرة. اطول آية في القرآن الكريم هي آية الدين. هذه هي ايه الدين. غلط. يعني غلط. تقدر تعطيني الرقم نتاعها؟ قبل الاخيرة، مال قبل الاخيرة في سورة البقرة. 200. 296. لا. قل 294. لا. درك نسقسيك، اعطيني اركان الصلاة ولا اعطيني العدد تاعهم، هذا ما كان. 12 هما. راك sûr، راك متاكد؟ وا 12، المعلومة اللي نعرفها انهم 12. est-ce que راك حافظهم؟ تقدر تقولهم لنا؟ نقدر نعطيك شوية منهم. هايا. نحفظهم. ça fait plaisir. شو عندك تكبيرة الاحرام، هذه اللي نبداو بها. عندك قراءة سورة الفاتحة، بلا بها ما تجوز الصلاة. هذه كي تاع تزيد سورة، كل واحد وكيف تقدر عندك غادي ما نعطيهمش بالترتيب، نسي نقول من بعد نشوف. واه. عندك كي تسلم تسلم في نهاية تاع الصلاة، عندك التحية، تسمى ربعة. زيد عندك الثاني كي تقول عندك الركوع والسجود، هادو والجلسة تاع قبل السجود، هادو اللي نعرفهم انا وان شاء هادو اللي الله. تعرفهم. l'essentiel خوتي كاع لكم تفرجوا في la vidéo، اعطوني اركان الصلاة. دركا غادي نسقسيك اسئلة فيما يخص التاريخ تاع بلادنا. تقدر تعطيني عيد النصر، la date تاعه نيشان exactement؟ عيد النصر. آه. 13 مارس. sûr؟ راك sûr، متاكد؟ مانيش sûr، متاكد. خوتي يقولوا لنا كاع la date exactement تاع عيد النصر. تقدر تختم لنا la vidéo بايه قرانية ولا سوره؟ نعم، نقدر نختمها بآية. هيا تفضل. وش هي السورة اللي نختم بها؟ شو دوكا رانا في عصر كثروا فيه المفاتن وكاع فكرهم بدينهم. عرفت شوف كاميرا وتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نعطيك معلومة برك، كي تكمل القراءة ما تقول صدق الله العظيم. فالحديث قولها لهم ليهم. هذه نقولها لهم ليكم، نقولها لكم هضرة الفتلي. كي تكمل الرسول صلى الله عليه وسلم ما جاتش في عليه الصلاة الحديث والسلام. صلى الله عليه وسلم كي كان يقرا القران ما وردتش باللي كان يقول صدق الله العظيم. هذه بدعة منتشرة في الزمن تاعنا الحالي. كان يقول هذه باش نتعلموا كاع، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. هذه هي. خوتي، ça fait plaisir هكا تشوف un jeune صغير مثقف في دينه، يعرف في دينه، يروشيرشي على دينه، تلقاه يتمشى شغل réglo يعني في حياته منا. ça fait plaisir خوتي، ça fait plaisir نشوفوا كيما هكا les catégories في بلادنا. وماذا بيكم نتوما اولياء شجعوا ولادكم على الدين، على القرايه، على الدراسه، ما تخلوهمش يهملوا برا وكاع. شا تقول المتابعين تاعي؟ نقول لهم باللي رانا في عصر دركا كل واحد راه لاهي في نفسه، ولات كاينه النفس شغل ولا الشيطان يغلب علينا. ننصحكم برك باللي تشدوا في دينكم. وثاني كاين عفسه راهي غايضتني في صلاة الفجر، كي راني نروح نصلي صلاة الفجر راني نلقى صف واحد، صف واحد في صلاة الفجر، شغل تحس باللي رانا في اخر الزمن. ولهذا ننصحكم باش تعاودوا تولوا الله سبحانه وتعالى، ورانا في فترة تاع عيد وكاع، رانا في ايام التشريق والدعاء، ادعوا ادعوا parce que الدعاء عباده. بارك الله فيك خوتي، اجمل رسالة للشعب الجزائري. جماعه، بارطاجوا la vidéo، صحيح انا ما نهدرش، بارطاجوا la vidéo.